الجمعة لا تجب على المرأة، إن ذهبت إلى الجمعة فلا بأس، لكن ما واجبش عليها. الله خفف على المرأة. راه هذه التشريعات ماشي حيت المرأة ناقصة في الدين ولا ناقصة في العقل ولا المرأة ما عندها قيمة ولا تخلقت هي غير، لا، الله عز وجل راه عالي. المرأة راه أم، تقدر تكون حاملة، دور كترضع، ها هي حائض، ها هي نفساء، ها هي خصها تطيب، ها هي خصها تبدل هاد الدري هاد الوليد. الأم راه هي الدينامو ديال الدار. إلا وجب عليها الله صلاة الجماعة وصلاة الجمعة، راه ما غادي، راه غادي غيكرفسها، غيعذبها. والله عز وجل رحيم. التشريع ديال الله كامل، هاد الشريعة الإسلامية شريعة كاملة. علاش؟ لأن مصدرها هو الله، والله لا يمكن أن يشرع ما فيه نقص. ما الدستور ديال هنا، القانون ديال هنا، القانون ديال هنا كيدوز واحد المدة كيبدلوه الناس، حيت دوك اللي كانوا حطوا ذاك القانون ما كيعلموش الغيب، الوقت كتبدل. واحد القانون اللي كان مناسب في السبعينات ما غيناسبش دابا في هذا الزمن، كيبدلوا الناس القوانين والانظمة الوضعية. لكن القران الكريم ما يمكنش يكون فيه نقص ولا خلل ولا اعوجاج، لانه من عند الله. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء.